السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة وصفات آدم. نتمنى إن شاء الله أنكم كامل بخير وبصحة جيدة ورمضان مغلبكمش. اليوم راح نجيب لكم زوج وصفات. الوصفة الأولى من يدي والوصفة الثانية من يد مريم. الوصفة الأولى اللي راح نديرو صفيحة اللحم. نورمال هكذا صفيحة اللحم، بصح نورمال هي صفيحة اللحم تجيب لا فيونداشي تاع الغلمي اللي يحبوا. حنا ما ناكلوش لا فيونداشي تاع غلمي، نبدلو شويه على البوراك على لي سوفلي. واش عندنا؟ نعطيكم المقادير. هنا حندير انا كميه صغيره. عندي زوج حبات طوماطيش، عندي زوج حبات بصل يكونوا مويان، عندي ربطه مليحه تاع كزبر ومعدنوس، يعني حكمت في نص منه ونص منه باش ولاو لي ربطه كزبر ومعدنوس. عندي زيت زيتون، طوماطيش تاع لي بواط، هريسه، عندي 250 غرام تاع فيونداشي، وعندي فلفل كحل والملح. حاجه اللي نبداو بها، نجيبو الغوبو تاعنا نديرو البصله. نسيت هاني نسيت ديجا الثوم. نجيب الثوم، فوالا عندي شويه تاع الثوم، نقولوا واحد 3 فصوص. ملحي هادي نقولكم واش نزيدو. فوالا هنا بعد ما رحيتها واش راح نزيدو؟ راح نزيد الطوماطيش تاعي بها بكشورها، وراح نزيد الكزبر والمعدنوس. نزيد نرحيها. فوالا بعد ما رحيتهم نحي الغوبو تاعي نحطو بجهه. نجيب السالادي ونفرغ لافاغ تاعي. يعني كلش خضر في خضر، حاجه ما طابت يعني. واللي ماهوش مشترك في القناه تاعي نقولوا يشترك باش يلحقلو جديد ويتفاعل في لاشين تاعي باش تكبر ولو عندي بلوس دي زابوني. فوالا واش راح نزيد لها دوك؟ هاهي كيفاش ترحات لي. نزيد لها الكميه تاع لا فيونداشي. يعني قلت لكم بلي يحب اللحم فيونداشي غنمي يدير غنميه. نزيد لها مغرفه كبيره تاع طوماطيش تاع بواط، الملح والفلفل الكحل. نجيب عندي فلفل الكحل وعندي الملح، ونزيد لها مغرفه صغيره تكون بس بها تاع هريسه. ودوكا قبل ما ندير الزيت نخلط كامل هذوك المكونات مع بعضها. اللي عنده دبس الرمان ثاني راه يجي يهب الماء. انا اليوم هون ما عنديش، ماهوش متوفر عندي. والريحه تاعها ما شاء الله. فوالا ودوك راح ندير زيت زيتون. راح ندير هكذا زيت زيتون. عمري لي مريم زيت يا مريم. فوالا المغرفه هذه عمرتها زيت زيتون.
نغطيها نحطها في الفريجيدير ونخليها تشرب مليح لي زيبيس تاعها. ونولي لكم باش نعطيكم مقادير تاع العجينه. فوالا دوك نعطيكم مقادير تاع لاباط نتاعنا. نعطيها لكمش هكذا باش تفهموها مليح. دوك ندير ونعطيها لكم en même temps. الحاجه الاولى اللي نحتاجو ماء دافي. هنا الكاس هذا اللي راني كيلت به كاع المقادير، ندير كاس ونص تاع ماء دافي. الكاس الاول ونص، لكم كاس ونص ماء دافي. نزيد لها مغرفه كبيره تاع خميره، مغرفه كبيره تاع السكر، مغرفه كبيره سكر. وراح نحتاج كاس، هذه المرحله الاولى، كاس كما شفتوا نفس الكاس اللي كيلت به الماء هاني كيلت به الفرينه. هنا كاس الاول ونص تاع فرينه، هذه في ليطاب الاولى المرحله الاولى. نخلطهم بطبيعه الحال. الا حبيتوا ديروا كميه كبيره توجور زعما ديروا كاس كبير. مثلا تقدروا الكاس الصغير انا اللي درتو كما قلت لكم راح ندير كميه صغيره، تقدروا ديروا هذا الكاس الكبير لا عرفتوا في عائله. نخلط هذا مليح ونخليها تخمر لي 15 دقيقه. قلت لكم نخليو نغطوها ونخليها تخمر 15 دقيقه قبل ما نديروا باقي المكونات. فوالا نخليها تريح 15 دقيقه ومن بعد نولي لكم. بعد ما خمرت لي الحجم تاعها قداش ولا حتى نحصلي على عجينه كيما هذه. هاني نص تاع الكاس ما درتوش كامل، شوفوا واش بقى لي منه. دوكا واش راح نزيد ندير له زيت نورمال. شوفوا المقدار اللي درت فيها، قيس 3 مغارف. دوك نقول لكم قيسش انا سما كيل بهذا. دوك نقول لكم بالمغرفه الكبيره وشحال. واحده، 4. شوفوا انا الكيل تاعي هذا البنات تاع الزيت عاديه، سما 4 مغارف كبار تاع الزيت. نبدا ندخل مليح الزيت في العجينه تاعي. شفتوا ما احتاجت لا غوبو لا والو لا بلاندر ولا حتى حاجه، غير بيدك ندخلوا مليح الزيت في العجينه نتاعنا. ومن بعد تجي لكم مريم باش تعطيك الوصفه نتاعها اللي حديرها اليوم. راح نزيدو نغطوها نخليها تريح على الاقل كما قلت لكم 4 ساعات. شوف بعد ما درنا لها الزيت نزيد نغطيها ونخليها 4 ساعات. من بعد نزيد نولي لكم باش كيفاش نكملوا الطريقه تاعنا. فوالا العجينه تاعي بعد خليتها ريحت. دوك نحي لها نديكازيها ونديرها دي بتيت بولات. وزدت حكمت جبت
بلاطو ودهنتو بالفرينه. دوك نهبط كاع العجينه تاعي. كما قلت لكم نديكازيها شويه، نحي لها الهواء نتاعها. ونديرها، نزيد نجيب شويه تاع الزيت ندهن بها يديا. ندير هذه بتيت بولات هكذا كي نقرب لك شغل لي بولات تاع المسمن. نديرها في البلاطو تاعي اللي كنت رشيتها بالفرينه. ومن بعد راح نزيد نغطيها ونخليها الوقت اللي يلحق باش نبدا نطيب. نبدا نحلل فيهم بالحلاله ومن بعد تشوفوا كيفاش ندير لافاغس تاعي. فوالا خرجت لي 10 حبات. دوك كيما قلت لكم نغطيها ونزيد نخليها تريح حتى يلحق لي الوقت باش نبدا نطيب فيها. فوالا البنات دوكا بعد ما خليت العجينه تاعي ريحت شويه، نرش شويه تاع فرينه في هذه لابلونش ونجيب القرصه الاولى نديرها فوق الفرينه، نزيد نرش عليها هي ثاني من الفوق شويه فرينه ونبدا نحلل فيها. لازم تكون رقيقه، يعني كما يقولوا رقيقه مصه. هنا وجدت المقله تاعي، تبعوا مليح الطريقه كيفاش راح ندير لها. كي تشوفوها تلصق زيدوا لها شويه فرينه. نزيد لها شويه فرينه باش نجي نرفدها ومن بعد ما تلصقليش. فوالا كيما شفتوا راني درتها رقيقه. واش راح نزيد ندير؟ نحكم الحشوه نتاعي اللي درتها معاكم. فوالا نشوفوا الحشوه تاعنا كيفاش جات. نحكم الحشوه تاعنا هنا نتاكد باللي ماهيش لاصقه. نجيب الحشوه نتاعي نفرغها من الفوق وهنا ترصوا مليحه باش تلصق لافاغس تاعكم، تلصق مع العجينه وتجي بنتها ما نقولكمش روعه روعه. هنا نديرو من في الحواشي نطيبوها في المقله وبعد نزيدو نشعلو عليها من الفوق. في الفوق غير من الفوق برك واحد من بعد دقيقه هكذا طماكش اللحم مرحي كيما شفتوا ما فيهش الروح نسميه يطيب. ونحطها في المقله ندير لها شويه تاع الزبده اللي مولفه ندير كميه قليله تاع الزبده tu baisses carrément. Attends. Pourquoi ça marche pas moi? دونك برك نذوب لي الزبده ونحطها طيب لي.
فوالا هنا بعد ما سخنت لي المقله تاعي وداب الزيت، شوفوا هنا يتحرك، نديرها طول في المقله، شفتوا، ونخليها نغطيها ونخليها تطيب. Non, c'est pas grave si je me mets comme ça. Ça, j'écris pas. كده بينا Il est 21. 19 Hein? Non, 18. اه 18. 18 avant quoi? De quoi les appels? je peux les finir tout de suite. De quoi? سبحان. Sinon, à part si je les fais cuire tous et après je les mets juste au four. Mais est-ce qu'on est obligé de manger ça? Oui, tu C'est manges. ça? Oui, tu manges. Non. Wallah, tu vas Non. manger. On verra. Non, c'est pas grave. On verra. J'ai déjà goûté et j'aime pas. كي ذوقيها ومن بعد هضري. Ok. انتيا من با ما ذقتيهاش. Si. La dernière fois, on en a déjà mangé. Mais sans les tomates et tout. والله vous avez mangé comme ça. Non. غير je l'ai fait comme ça. اقسم بالله غير je l'ai fait la même chose. Ouais, j'aime pas ça. جيبي لي فرشي لي هنا البابي كويسون. ديتي لي فيغ ديتي Bah, t'as vu le truc? يحط لي هادو بعد ساعه شدي. Oui, bah, tant que là, tu fais rien du tout. خبيها. T'es sérieuse? Hein? Tu me dis où tu peux pas prendre des toutes seules? Ouais, oui, c'est bon. C'est trop. Ouais, ça m'a fait ouf. فوالا شوفوا هاي الاولى طابت، شوفوا كيفاش حمرت بيان. نديرها في الفوق، نزيد ندير معاكم واحده اخرى. كما قلت لكم لازم تكون رقيقه. نتاكدوا باللي ما تكونش تلصق معنا. تقدروا ديروا شويه كبار على هادو، انايا حبيتهم صغار. نزيد نجيب لافارس نتاعي، ندير
هنايا كميه تكون كيما قلت لكم لاباس بها باش ماشي غير تاكلوا غير لاباط. واحد يبدل شويه على البوراك، يبدل على لي سوفلي، يبدل. نزيد نحطها في المقله باش طيب لي. كل خطره ندير الزبده. كل خطره نقعد ندير، كل ما ندير قرصه ندير شويه تاع الزبده. نتاكد بلي راهي تتحرك لي باش كي نجي نديرها في المقله تهبط لي بالساهل. فوالا ونغطيها ونخليها تطيب. Bonjour tout le monde, donc aujourd'hui je vais vous faire une recette où on trouve dans les fêtes foraines. Donc ça s'appelle des churros. Pour cette recette il nous faut 450 g de farine, 600 ml d'eau, une pincée de sel, de l'huile, du sucre et de la fleur d'oranger. Donc dans l'eau, il faut mettre une demi-pincée de sel, une demi-cuillère, comme ça. Il faut la mettre dans l'eau. Après, il faut une grande cuillère d'huile. Voilà. Après, il nous faut du sucre. Une grande cuillère. Comme ça. Il nous faut de la fleur d'oranger. Il faut deux grandes cuillères. Pour que ça rapporte plus de goût. Après, il faut le mettre au feu, bouillir à ébullition. دوك نعطيكم انا المقادير بالعربيه. واش عندنا 600 مليلتر تاع الماء، ودرت لها نص مغرفه صغيره تاع ملح، مغرفه كبيره سكر، مغرفه كبيره تاع الزيت، وزوج مغارف كبار تاع المزهر، ونحطوها في النار فوق النار حتى تولي تغلي، ومن بعد تولي ليكم باش تكمل معكم الطريقه. Après ébullition, on doit mettre la farine d'un coup. Voilà. Et il faut mélanger. Ou sinon, vous pouvez le mettre dans... Attends, je vais te le vider ici, ça serait plus pratique. Voilà, maintenant il faut bien mélanger plus vite. Si t'as pas de force, tu me dis. Oui.
دير كيف بيان Il ميلونجي. faut très bien mélanger. قلت لكم لازم تخلطوها مليح مادامها سخونه. دوك انا نشوف الا ما عندهاش القوه باش نحرك لها. سي بون نحرك لك. Jusque ça devient une pâte. قلت لكم حتى نتولي لكم عجينه. دوك هكذا راح حنا نديروها في الغوبو باش تتعجن لنا مليح. اللي ماشي متوفر عندها الغوبو سي با غاف، تكمل غير بيدها. بيد enlève le truc. Voilà, vite d'abord et après. فوالا كيما شفتوا هاي تفرغ فيها في الغوبو في البيتخا. Voilà, après qu'on a mis dans le batteur, voilà la consistance. Donc après vous pouvez soit prendre une entonnoir comme ça, soit une poche à douille, soit si vous avez la machine, vous pouvez le faire avec la machine. قلت لكم سوا ديروا بالمحقن سوا ديروا بلا بوش دوي، ولا عندكم الماشينه تاعها ديروا بالماشينه تاعها. Donc après on prend un plateau, on prend un peu de pâte, on met dedans. Si vous voulez, vous pouvez faire soit avec les mains, soit avec la poche à douille, comme je vous avais dit. Voilà. Et vous faites comme des petits boudins. Là, voilà. C'est chaud. Vous pouvez faire des ronds, des moyens. تقدروا ديروها كبار صغار مدورين نتوما كيما حبيتوا. فوالا دوك هي تكملهم كاع بنفس الشكل حتى نتكمل العجينه هذه، ومن بعد تولي لكم باش نبداو نقلوهم. Après, c'est ma mère qui va les mettre à cuire. Voilà. ومن بعد نقليوهم في الماء، في الماء، في الزيت يكون سخون ويكون فريمون عامر شويه تاع الزيت. لازم هذا الغسات تاعها هذه تغطس مليح في الزيت وما نعمروش بزاف لا كاسرول، ونكونوا ناقصين الغاز. فوالا دوك نطيبوهم كامل ومن بعد تولي لكم باش نعد لكم الشكل النهائي تاعهم. وكانت هذه طاولة الإفطار نتاعنا. درت غاطا تاع بيوري بالدجاج شوربة، درت زوج كسرة، وها هو صفيحة اللحم تاعنا كيفاش جات بنتها. ما نحكي لكمش كيما عودتكم ندير لكم غير حاجة بنينة والطاب. نتمنى ان شاء الله تجربوها وكنت خفيفة وظريفة على قلوبكم. نقولكم ما تنساوش تشتركوا في القناة نتاعي وتفاعلوا معايا. اللي موش مابوني نقولوا يا بوني، كليكي على الجرس. ودوك تشوفوا تحلية تاع مريم. هذه هي التحلية تاع مريم. درت الشوكولا مع لا كريم فريش في الميكرووند، درنا اون سمان ولات اون غاناش في الشوكولا. فوالا هاي توري لكم تغطسوها في الشوكولا وتاكلوها. نتمنى ان شاء الله الوصفه تاعي وتاع بنتي عجبتكم. نقول لكم صحه فطوركم وصحه سحوركم وصحه سهرتكم وتهلاو في رواحكم، واستناوني في الفيديو الجاي ان شاء الله.